أقوى وأجود وأنقى مستخلص طحالب بحرية موجود في السوق المصري، الجاتون، منتج أسباني من شركة عملاقة زي أرتال، عمرها في السوق أكتر من 125 سنة. المنتج مصنع ومعبأ بالكامل في أسبانيا. المركب مدعم بمجموعة من العناصر الكبرى زي النيتروجين والفسفور والبوتاسيوم، بالإضافة لعنصر الموليبدينم. معدل الاستخدام 200 سم للفدان على 200 لتر مية. المركب مصمم خصيصا لتنشيط وزيادة النمو الخضري والثمري والزهري للنباتات، ومناسب جدا لمختلف المحاصيل. يعني لو محتاج مستخلص طحالب بحرية فمركب الجاتون هيكون اختيارك المثالي.